هذا سالميرتك إمزان صدوق سالميرتك وذاك يديف كان فوش المعاونة في الإذاعة في قريب وكانت تنجح مغري ارتورا مثلا تنجح مغري كاين شوية الحال يدير زان غير مغري قبي مراد داك صنفرح أو الكل ذي إميس قبي توفيق أو وليد إقلان ذي الغربان نتمنى يزدغن أما أنت أنا مسا نفرح داغان دايران صدوق هو كنا سعدي في قلنا ثينك مغرا نقبي أكني تشوات الحال أرتورا تعدين أكني تشوات الحال يشوف يا ربي أفحري ذا حلوان أكا إن شاء الله تغزي العمر إن شاء الله الدريا يصلحن أكا ذي الفروح أدي فكر ربي الفروح أدي فكر ربي الخير وانت خير يكروني تمنين الخير وإذا كيهلكن ربي الحنين يسحرو كلا نضاموذين سنير في ضربي تسم تنسن ودوغان غيمون سن لكن تشوات الحال ثرميرت لونتربريزين لا بوتي احنوج برود اسيني غادي في لابواط اللي قدش ندايق لا دايران صدوق طاس تقدش في المغربوين تقدش في فدال تقدش في الولاية غا كنا في كايت ولا شنو تنسينا انا ان شاء الله غادي يقول لغ الميدان غادي يقول لك كني توات الحال خاطر ديو في لابواط ني غادي يقدش دي تاكل لي ميساج كني توات الحال وغادي ني ثالميرتا اثلاوين يدي عمرنا الرحبة يدايا قخام من قبي مراد داك الجمال اكني سقارن تلاوين تيدي اتلاوين قارني زيك فوق الفنا في نون سعيد غماس فوق الحنانه في نون سعيد ماس هكا يا وني ثالميرت فوق الهضور يبض سلام السلام يفكر بالخير انت خير. كرا. والوحيد. سنين تفق وش الفرق لا قلوب بني تكفر بفرح تكفر بالدنيا صالحين وش الفرق. عاودوني السلام عليكم، يعطيكم الصحة. أقلع ال premier jour نتمغرا أثان ندنا كوساند اتشان مدن أقلع نتكمل تمغرا مازال قالا تورات نخدم العشايين أرازك إن شاء الله نعدي أدناوي غارو بلونشنيا غارو بلونشنيا غارو بلونشنيا غارو بلونشنيا. لا سلمينك كيحضر بها على ذاك الزلمي هذيك من ربي الفرح ان شاء الله. بون دينا زوج فلاون السا تمغران توفيق ان شاء الله تمغري كرزنا تعدي الفرح ان شاء الله لهنا وتمنية الدريه الصالحة ان شاء الله. مبروك عليكم. شو حتى 100 سنة. تمرنا نتفقوا قبل مراد الميس مراد اللي قال بيصحاب الهنايس اللي قال بكل سبيسي الفرح ان شاء الله. واذا خمد عمره قبل هذا هذيك من ربي الفرح وخميس ان شاء الله. نصحاب الهنايس نصحاب الهنا وخشيش. بون نكوماسي اقلع نوسات الفرح مليحة توفيق من فرحك مليح مليح نسالة تكمل تمغات هذيك من الفرحيه هكايا وتعديت مغاريني تقرز مليح اتن اميلي اتن اليان باش استيني مي طونطو توفيق باش استيني اي هضرت كلشي مبروك طونطون الناس ان شاء الله الدريه غيصلحها هكا يكمل الناس كلشي مبروك طونطون الناس باي باي. في الأول مرحبا يسود السيدة من تمارا توفيق نبدا كل حبيب السيد الحلي نخبز تمارا ان شاء الله نتمنى ثماري كارزن ان شاء الله تينا دياوين الفرح تينا دياوين لهنا تمليليت ان شاء الله زكا. الزول في الأول العسلامة نخت مغران توفيق سيجوج توفيق لحبيب نو سلامة استمغرة العالية إن شاء الله الدرية الصالحة داغن إن شاء الله تمغرة زمر واحدة ذيك من ربي الفرح. امشي نروح شوية سوسطاس عقلنا l'ambiance هاك تبغي. ها نديماري شوية عاصميه كشويه فيها فيها نكمل. ها يختارك الوردي لي يختارك يروي انا كتين يا بغير غف غريب والورد الريف يوان ثبيض ثنغير تغراك يرضي عطونا صغري الله عليكم بقى. عيق عيق تسخلك الغزاوي Je vous invite à danser, voilà. الزول في الاول العسلامة الأول مرحبا يسون والله يذون هشام بري chanteur kabyle. نرزد على الصندوق خاص نخدم تمارا يمثلنا توفيق قبي نتمنى يستمر ثم ربحت ان شاء الله هذيك من ربي الفرح ان شاء الله ولا عقوبه كعويده كي مازال وان شاء الله j'espère ان شاء الله نسعدي الوقت يكرزن يدون واد نشكر تاس l'équipe نوج برو. الزل في الاول مرحبا يسوان اسنيدي غيسلي كلشي مبروك ثمرة ثم ربحت ان شاء الله الى عسامة ولا كي les invités كرا وين ندير زمان رديا وان شاء الله ساعتي في الوقت كرزني الوان الى famille قوبي en général كلشي بالبركة ان شاء الله عليكم. ايا في غرافينا فينا وين هذا الفرح يدوما عيني فيك امين. الله صبريد حياة الخلف حياة لابيس لا فامي كوبي لي زاميتي اون جينيرال. عزيز. توفيق ايما إثغراثين هيا زيدوا ناس غريب بريفار لا فامي قبي كلشي بالبركة ان شاء الله. عير سدر سد الحنين يوصل غارو باباس يا بيا قال فرحي شوفي قبل سنة ناس يا عمر واخا. هذا سالميرتك يمزان صدوق سالميرتك وذاك يديف كان فوش المعاونة في الاذاعة في قريب وكانت تنجح مغري ارتورا مثلا تنجح مغري كاين شوية الحال. وهذه سالميرتي سنين زورن يدير زان غير ضيق مغري قبي مراد داك نفرح او الكل ذي اميس قبي التوفيق او وليد إقلان ذي الغربان نتمنى يسداغن أما نتانا مسا نفرح داغان أسينا ثانميرت داغان إن زورنا فايز هشام دير أو رحيم الفاضل أو التكنيسيان يغدر فقن غير دايا غدوار ناغ دايران صدوق وكنا سعدي في قناثين في مغرا نقبي أكني تشوات الحال أرتورا تعدين أكني تشوات الحال يشوف ربي أفحري ذا حلوان أكا إن شاء الله تغزي العمر إن شاء الله الدريا يصلحن أكاد الفروح أدي فكر ربي الفروح أدي فكر ربي الخير وانت خير يكروني تمنين الخير وإذا كيهلكن ربي الحنين يسحرو كلا نضاموذين سنرف ضربي تسم تنسن ودوغان غيمون لكن تشوات الحال ثرميرت لونتربريزين لا بوتي احنوج برود اسيني غادي في لابواط اللي قدش ندايق لا دايران سدوق طاس تقدش في المغربوين تقدش في فدال تقدش في الولاية غا كنا في كايت ولا شنو تنسينا انا ان شاء الله دي يقول غير الميدان دي يقول لك كني توات الحال خاطر ديو في لابواط ني غادي يقدش دي تاكل لي ميساج كني توات الحال وهذه ني ثانميرت اثلاوين ادي عمرنا الرحبة يدايا قخام من قبي مراد داك الجمال اكني سقارن تلاوين تيدي اتلاوين قارني زيك فوق الفنا في نون سعيد غماس فوق الحنانه في نون سعيد ماس هكايا وني ثانميرت فوق الهضور يبض سلام سلام نفكر بالخير انت خير. Thank you. الخير، جاي الخير، جاي الخير، جاي الخير، يسوع الخير ان شاء الله. والعقوبة الوالد تغرى فينا وين الولا ولا عزيزه توفيق صحتك صحيت حكيم مسكين ان شاء الله يزيد عقوبه والد. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله صحيتي. La famille قبي توفيق سني نعطيهم الصحة الاستقبال عيني نسن ça fait un grand plaisir partager الفرحة ديال السن l'orchestre en général واحد l'équipe حنوج production راغن voilà ça fait plaisir مازال الفرحة ان شاء الله هذه من الساعتين الاخيرة ان شاء الله. كون دنيا يعطيكم الصحة ثاني مرت نون طاس إمي تخم l'ambiance إمي ثليما الميد فوك ثمغرا ان شاء الله ماشي تنقاروث ان شاء الله هاد نوغال غورون وان شاء الله مازال الفروح والعقوبة كاويتنا ان شاء الله. الله vraiment formidable نسعد la soirée ما شاء الله الله يبارك وان شاء الله بالفرحه راه يدوم ان شاء الله والعقوبة دريه صالحه ان شاء الله يمثل يسلي سليني كلشي مبروك ثمارينك الفرحة كطاس ومازال ان شاء الله الفروح ان شاء الله هاد نتسوغل على غورون ود نشكر طاس les musiciens سنين يعطيكم الصحة l'équipe احنوج production ثاني ميرت نون طاس صحيت. Bon الحمد لله تفوك مغرا تشاناكم دن صدوقه كويتشا عطيتن الصحة الجماعة وين ديوسان ذا les musiciens يغنانا كا ذا les caméramans حنوش prod هكا تمني غاس امي غاي توفيق سمغرة سعديت هكا باش نديفكر بالوفاق هكا العقوبة وليد ان شاء الله. اما ان شاء الله سنخدم اكثر وكا مازال زكا deuxième jour نروي ذا غني مرحبا سويني ديوسان هذايا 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 هذايا. نتشكرك وياك يعاونن امدوكاليو أرا عمي أرا عمومتي surtout بابا ديما يعطيكم الصحة. surtout شتوي غاران حكيم أحنوج prod يعطي الصحة مليح. Agence photographie Ahnouch Hakim. وصل السلام وانتهى الكلام. سلام، أحبكم بغزارة.